قبل اللعبة بيوم احنا 9 لاعبين، قال انتم ما تلعبون. ضامنين مكانكم. يعني ولا ما تلعب يعني شنو؟ ضامن مكانك. صح لو لا؟ قال انتم ما تلعبون، انتم 9 لاعبين باكر ما تلعبون، عندكم تمرين الصبح. بيوم اللعبة تمرنا تمرين الصبح كلش قوي، يعني مرنا قوي. قلت انا ما راح العب اللعبة، وهو قال انتم ما تلعبون، يعني اسامينا رايحة نلعب ويا اسبانيا. لان هو كان حاكي ويا علي جاسم ويا بايش، قال لهم انتم ال9 لحظنكم على مود لعبه اسبانيا. بس ما تحدث وياك؟ لا ما تحدث وياك، بس قال لي ما تلعب. اجى قال لي انت جيب بس اللي قال له ما تلعب يعني هو موجود بالقائمه. زين. انا جيت الصبح قاعد على الريوق، تمرنت تمرين قوي، جيت على الغداء، بالغداء صاحني قال لي جيب غراضك بس ما تلعب، لان ايمن صار عنده وجع بالخلفيه. ايمن صار عنده وجع ما ادري شنو، قال لي جيب غراضك ما راح تلعب. هو قال لي جيبهن بس بالمصطبه تبقى بس ما تلعب. قلت له okay. يعني من قال لي ما تلعب يعني انا وضعي زين. زين. اي والله جت اللعبة، خلصت اللعبة انا ما لعبت، خلصت اللعبة جا شبقني شاق وياي وهاي، ضربنا على ظهري. ثاني يوم تمرين تمرنت، ورا يومين على الريوق قاعد اني، صاحني كابتن علي قال لي المدرب يريدك بالغرفة. رحت يمه قال لي اكثر قرار يعني اذاني قرارك مال ابعاد. انا بوقته من قال لي هيك يعني راسا قال لك اياها. لا اول بداية سولف وياي إيه؟ قال انت من اللاعبين الجيدين وانت من المواهب يعني القليلة الموجودة بالعراق، يعني انت من اللاعبين اللي تحب تستلم وتروح على اللاعب، وانت يعني اعطاني يعني حافز. قال لي بس انا ما راح اخذك لان فضلنا لاعبين وهاي. قلت له okay وجهه نظرك احترمها، بالعكس قلت له اي واحد يروح يمثل العراق هذا فخر يعني. قلت له بس اتمنى التوفيق وان شاء الله يا رب. قال لي ارجع تمرن، ما اريدك تقعد، ارجع تمرن وانا راح اظل اتابعك لا تنكسر. قلت له لا طبعا، قلت له اني راح انقهر، قلت له بس يمكن الله ما كاتب لي اروح منتخب. صح. وماكو واحد ما ينقهر كاس عالم. ايه يعني بوقتها انقهرت يعني كلش انقهرت يعني، وهو شبقني بقى شابقني يعني بالدقيقة بقى شابقني. قال لي اكثر قرار يعني اذاني ابعادك بذول ال7 لاعبين. بس انت حسيت يعني انت كان المفروض تبقى يعني كاحصائيات كارقام موجودة، مو بس احصائيات يعني كنت انا يعني تكريمي كاس العالم، يعني انا العب كاس العالم لان تدري التصفيات.